اليوم سوف نلون أوراق العمل موجودة ضمن ملف الإكسل، طبعا بألوان متسلسلة متدرجة. نلاحظ أن السطر البرمجي هو الذي يلون، وهنا السطر البرمجي يعطيه اللون الأبيض. إذا تم التنفيذ نلاحظ الألوان متدرجة. إذا تم تنفيذ هذا السطر نلاحظ أن الكل أخذ اللون الأبيض. أما إذا تم تنفيذ السطر البرمجي الأساسي بالألوان نلاحظ أنهم أخذوا الألوان المتدرجة. ماذا يتم التنفيذ هنا؟ يوجد لدينا متغير نعطيه رقم 100,000 عدادة، ونقود بهذه الحلقة كل الأوراق الموجودة ضمن ملف الإكسل، ونأخذ ونقول أن هذه الأوراق، لأننا ضم رمزها بالمتغير تاب كولور، تأخذ ما هو موجود كلون. إن هذا اللون هو 100,000، وبالسطر الثاني يزيد له 100 فإذا تصبح 200. وبهذه الحالة الحلقة تدور إلى أن ننتهي من جميع الأوراق الموجودة ضمن ملف الإكسل، 8 أوراق. في النهاية تنتهي البرمجة. لكي نجرب مبدئيا سوف ننفذ لتعطي اللون الأبيض. الآن سوف ننفذ التلوين لنرى أن المتغير الآن سوف يأخذ قيمة 100,000، والتلوين الأول للورقة الأولى لأنها أخذت 100,000. أما هنا الآن سوف نلاحظ أن المتغير أصبح له رقم 200، وبذلك الورقة الثانية سوف تأخذ اللون الذي يتوافق مع رقم 200. وبهذه الطريقة جميع الأوراق تلاحظ هنا الموجودة ضمن ملف الإكسل تتلون بألوان تدريجية، لأننا نعطيها زيادة أرقام متناسبة. ننتهي من هذه البرمجة. أما البرمجة الثانية وهي عبارة عن حلقة أيضا تقول كل الأوراق الموجودة في ملف الإكسل يجب أن تأخذ اللون، نعطيه اللون بهذا الرمز، هذا الرمز RGB. إذا 242 فإذا هو اللون الأبيض. وبذلك نلاحظ عند التنفيذ أن الأوراق تأخذ اللون الأبيض بالتدريج. انتهت البرمجة. أرجو أن تكون مفيدة لكم وتناسبكم لكي يكون المستخدم له ميزة في هذا الملف الذي نقوم ببرمجته. شكرا لمتابعتكم. نلتقي غدا إن شاء الله في درس جديد ومفيد.